السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طولت عليكم الغيبة، سامحونا. عنا هيدي السيارة، هيدا موديلها هوني A84. السيارة 2011 تقريبا 12، ما بتضرب مارش ولا بتدور. هلا هيدي العلامة ايام تطلع اذا فاتح الباب او حدا عمل شي بالفيتيس. هلا هي مشان يجيبوها للسيارة حالين تحت البرغي مشان هذا يغير. اوكي، مشان يكون على الان. هون تحت كونتاكت محطوط ان، بتضرب مارش ما في شي. اذا بفوت على الدياغنوزي دياغنوزي، انا بنقي اي كمبيوتر بدي اياه، انتريب، بفوت على الموتير اللي ورجيني شو في عندك اخطاء. بيقول لي هون البطارية ضعيفة يعني. اوكي، بنفوت على شي على الكاس. الكاس هو تبعت الاموبلايزر اللي بيشغل المارش، يعني بشوف اذا في عنده اخطاء. لا، عنده هون هذا العطل، اوتو تسوغانج سيستم موتور شتارت انلاسا بتريب. انلاسا بتريب يعني الستارتا، مشان ما الواحد يفكر كتير شغلات. بدنا نشوف الستارتا اذا عم يوصل لها كهرباء ولا لا. ها اول خطوة، ان شاء الله خير. احنا فتنا وقرنا الخطأ هون. تمام. هلا منشان نتأكد انه عم يوصل كهرباء، عم تطلع كهرباء من الكاس، نفوت لايف داتا. بطارية ضعيفة شوي هلا، بس منا مشكلة. انا بيهمني هلا الشتروم كليما 50، الفيشة اللي هي 50 اللي بتيجي على الانلسة، على المارش، على الستارتا. بنشوف هون الامبير، الشتروم اذا عم توصل ولا لا، وهون الفولتاج. تمام. هلا انا شايل الفيشه، يعني الامبير ما حيكون معي شيء الا بسيط، لانه حاطط لمبه هون، حاطط لمبه بدي اشوف اذا بتضوي ولا لا. يعني هلا انا بدي بعد هيدي هيك، اكيد بيجي امبير هون خفيف على قوه اللمبه. خليك ملاحظ، بدي اكبس هلا الكبسه تاع صفرين، نلاقي انه الامبير خفيف واشتغلت اللمبه مره تانية. اصبح الرساله على المارش عم توصل. احنا هلا البطارية مثل ما حكينا ضعيفة، بس مشان نفهم الموضوع. الامبير من اللمبة هيدي، رح احط الفيشة ونشوف الامبير هلا قديش بيسحب معي. مثل ما شايفين انا حطت الفيشة هون، الكهرباء تبعيتها على اللمبة لهون، كنت عم بفحص عليها.
هلا انا بدي اشيلها هيدي. حاطفي الفيديو مشان استحكي مركبها بمحلها ونشوف الامبير. رجعت كل شي محله. انا هلا نلاحظ هلا الامبير هون قديش بيصير معنا. سحب 12 امبير. اصبح المارش مضروب 100%. انا فكيت هيدي هون وشلت الفيش تبعت المارش، تمام، ومديت له كبل. المارش صار ورا جوا مخبى، ما حيبين بالفيديو، بس اكيد كلياتنا بنعرف انه ستارتا. اوكي، ان شاء الله يكون مبين. على كل الاحوال انا مجهز هلا هون الكبل حتى اشوف. بعطيه كهرباء لازم يضرب مارش. ليه عم يشرقط؟ المارش مودع اهله، مضروب، بده غيار المارش. فحص سريع. للاسف انه الفيديو قصير، بدنا نغير المارش وان شاء الله بيمشي الحال. ارجو ان ينال الاعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.